اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك، نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك، اللهم أحسن وقوفنا بين يديك، اللهم أحسن وقوفنا بين يديك. اللهم لا تفضحنا في الدنيا بين خلقك، ولا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم لا تفضحنا في الدنيا بين خلقك، ولا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وذهاب غمومنا. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وألبسنا به الحلل، اللهم وأسكننا به الظلل، اللهم وألبسنا به الحلل، اللهم وأسكننا به الظلل. اللهم اجعلنا بالقرآن عند الجزاء من الفائزين، وعند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين، فأصبح في الآخرة من النادمين، وهو في الآخرة من الخاسرين. اللهم اجعل القرآن دليلنا إلى جنات النعيم، اللهم لا تجعله سائقا لنا إلى الجحيم، اللهم لا تجعله سائقا لنا إلى الجحيم. اللهم ردنا إلى القرآن ردا جميلا، ورد أمتنا إلى القرآن ردا جميلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء، واغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. يا من ذكره دواء وطاعته غناء، ارحم من رأس مالهم الرجاء، اللهم ارحم من رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء، اللهم ارحم من رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء. اللهم إنا وقفنا على بابك سائلين، ولمعروفك طالبين، ولعفوك راجين. اللهم لا تردنا الليلة خائبين، ولا من عفوك يائسين، ولا من رحمتك قانطين. إلهنا ما أنت صانع الليلة بعباد جاءوا ليقروا لك بذنوبهم، ما أنت صانع الليلة بعبادك الذين أقروا لك بذنوبهم واعترفوا لك بجرمهم وتقصيرهم. إلهنا أنت أهل التقوى وأهل المغفرة، ونحن أهل التقصير والذنوب والمعاصي. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا سيدي أتعذبنا وتوحيدك أملأ قلوبنا؟
أتعذبنا وتوحيدك يملأ قلوبنا؟ اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج كربنا واكشف همنا وأزل غمنا وتول أمرنا وتول أمرنا واختم بالصالحات أعمالنا. لا إله لنا سواك فندعوه، ولا رب لنا غيرك فنرجوه. لا إله لنا سواك فندعوه، ولا رب لنا غيرك فنرجوه. يا من إليه يلجأ الخائفون، يا من إليه يلجأ المذنبون، يا من إليه يلجأ المقصرون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. ولعظيم فضله تبسط الأيدي ويسأل السائلون. اللهم إنا قد أنخنا مطايانا الليلة ببابك، فلا تطردنا يا رب عن جنابك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، واجعل مآلنا إلى جنانك، وأعذنا من سخطك ونيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، واجعل مآلنا إلى جنانك، وأعذنا من سخطك ونيرانك. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واستر نساءنا، وأصلح أخواتنا، واحفظ شبابنا، واهد أولادنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، وأقر أعيننا بنصرة الإسلام وعز التوحيد والموحدين. اللهم رد الأمة إلى الخير وإلى القرآن والسنة ردا جميلا، وأبرم لها أمة التوحيد، أبرم لأمة التوحيد أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويهدى فيه أهل المعصية، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لكل ما تحبه وترضاه، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة النافعة يا أرحم الراحمين، واجعل بلدنا أمنا أمانا سخاء رخاء وجميع بلاد المسلمين. اللهم ارفع عن مصر الغلاء والوباء، اللهم ارفع عن مصر البلاء والوباء. اللهم إني أسألك الليلة أن تذيقنا برد عفوك. اللهم إني أسألك أن تذيقنا الليلة برد عفوك. اللهم إني أسألك أن تذيقنا الليلة برد عفوك. يا عفو أذقنا برد عفوك، يا عفو أذقنا برد عفوك. اللهم إني أسألك أن تجدد حلاوة الإيمان في قلوبنا. اللهم إني أسألك أن تذيقنا لذة الأنس بك وحلاوة القرب منك. اللهم املأ قلوبنا بعظمتك، اللهم املأ قلوبنا بعظمتك، اللهم املأ قلوبنا بعظمتك حتى لا نتجرأ على معصيتك في الخلوة. اللهم املأ قلوبنا بعظمتك حتى لا نتجرأ على معصيتك في الخلوة، وحتى لا نجهر بالمعصية في الجلوة. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا. اللهم اقبلنا وتقبل منا وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى